بارك الله في صوتك. ما شاء الله الأستاذ، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. الله الله الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ومن عصاني فإنك غفور رحيم بارك الله في صوتك. ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة. ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة وارزقهم من الثمرات ربنا ليقيموا
ما شاء الله فنان أحسنت أجودت ما شاء الله وارزقهم من الثمرات لعلهم وارزقهم من الثمرات وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلم. ما شاء الله الله أكبر. ما شاء ما الله. شاء الله ما شاء الله. متولي كتابه وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الله ما شاء الله. ما شاء الله عليك وما يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. الله ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في ما شاء الله. قاري عبد الله صاب. ما شاء الله. زنداباد. ما شاء الله ما شاء الله شيخ ما شاء الله والله جميل ما شاء الله ما شاء الله اللهم نظر قلبك بالقرآن ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الله ما شاء الله الحمد لله على الكبر
الله ما شاء الله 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 جيد ما شاء الله يا أستاذ. يا ما شاء الله ما شاء الله إن ربي لسميع الدعاء. سبحان الله ما شاء الله رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. اللهم جل جلاله. ربنا